معلت سواتنا أنت نذكر جنا أو عاوز زي وصح علامات ببموا لزكايرنا يوم فتحون هزواون كالستات أو شتوم نمسح كم هزبي زعتنا يقال نحد سلو خوني جبا بخالي جد ما سدرا سواتنا جانو قداتنا زلهم محور إقتصادي أو تجمعات نمكلال زي خل دقاف بمجوار أو قلنا مهلاونا بتجوار نجلس اللون كخوني جبا بفلايد ما تتكامنت نمبر زخون مريت هاروينياتاتن سدرا سوات هاروينياتاتن كيف نمبال أولع العشرين حدا ورداتاتن كتماتاتن سدرا سوات زركوهم نلعلي 4 شح سدرا سوات حويسو هاروينياتات تتكامتي زقبر من كساس أم مكيادي ركب بتوسخي نحدقا وحج استقالعو مكان مقابراتن علامات أن مريم شويتون نمكل خال زخل مدب تتحيزو نا تجبار تأتيولو بفلاي دما حزن ممحدارن كتما علاماتا نتزقات أمت أقام نمفتاح للعسر تحمد مليون بالمديو مزوان كللن بمرداء هصوص قورة ملسن مهاوزر أيو تجبارن توقسن وفينتن زلع على خبري قبو